ارحبوا ارحبوا يا رجال ارحبوا. السلام عليكم. السلام. مساكم الله بالخير يا الربع. مساك الله بالنور. ماجوري. يعافيك. عفاكم جميع. يعافيك. جاتنا دعوة عزيزة غالية من رجل عزيز غالي. أخونا ظاهر بن مسعود. ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. جيناك يا ربعك وإخوانك بمعونة، ما هي باللي في الخاطر، اللي في الخاطر وحقك يا أبو مسعود في السيارات وفي العقارات، لكن جيناك بمعونة إنها واجد بتستاهلها وتستاهل أكثر، وإنها شوي في سمنها الخوة والمعزة والأخوة اللي بيننا وبينك. هذا علمنا وعفاكم. الله لا يهينكم ومرحبا ومسهلا، والله يسر عليكم ويكثر خيركم، ولا هنتوا المحل محلكم والأخو أخوكم، وحنا طال عمرك أنت وإنا اليوم وبكرة، والله يحييكم وقلت ومرحبا. ألبق الله يبقيكم. أحلى الليالي بلانا تجمعنا والطير غنى بسعد موالا، ولا وسهلا بالذي شرفنا والطيب والترحيب باستقبالا، والطيب والترحيب باستقبالا. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا ويعمنا لنا الفرح بظلالة، ويلا عسى في حفلنا تسعدنا ويعمنا لنا الفرح بظلالة، وتسهر نجوم الليل تفرح معنا والليل يسعد والسهر ينال. أحلى الليالي بلانا تجمعنا والطير غنى بسعد في حفلنا تسعدنا ويعمنا لنا الفرح بظلالة، ويلا عسى في سلمهم مرحبا باقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ومن العايدين الفايزين كل عام وانتم بخير، جايكم من عواد العيد. تقبل الله منا منكم صالح الأعمال، آمين. قدموني المطاليق وأنا ماني بأكبرهم ولا بشاعرهم ولا بنادرهم، ولكني في ذا المكان خادمهم. تكبرك الربع المشاعلة زمن أظافر بن مسعود، معهم محمد بن حمد المسردي وسالم بن غيث العاطفي، جوك يا أبو مسعود مشاركي، وخالد بن مبارك آل قيان، جوك مشاركين ومباركين، معهم رمز عطا، معهم 8000 ريال، إنهي واجدة تستاهلها وإنها شوي في سمنها غلي بالنا. وسلامتكم وانتو سلوم، الله لا يهينكم، تعالوا مرحبا بكم، وانتو أهل الطيب وتفعلون الطيب ومرحبا. معايكم زود وفعل مسعود، الله يحييكم ومرحبا، وقفوا يستاهل مطلق من مطاليق وفعله ابو مسعود. البقاء احلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بسعد موالا، ولا نوسانا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقبالا، والطيب والترحيب باستقبالا، ويلا عسى في حفلنا تسعدنا. يا حرار المعارة مجاليهم، يا حرار المعارة مجاليهم، وجب الحين الأبي عكروري، وجب الحين الأبي عكروري، وجب الحين الأبي عكروري، ارحبوا يا رجال ارحبوا. سلمهم. سلام عليكم. سلام. اجرني يا رجال. يعافيكم. العايدين. الفايزين. كل عام وانتم طيبين. طيبين يا طيبين. اتقدم على اخوياي خدمه. اخدمهم بكلام ويخدموني بالمقام. جالك ذا الشان يا ابو مسعود. جوك ربعك آل مسفر نفاعه والنافع الله سبحانه وتعالى. والداعي داعي كرامه. والجاري جاري سلامه. ولا كان جيناك بضعف الرجال ودبل المال، وهنالك نفعه من ربع كل تشوفهم، والغايب مسجل النسمه، ومعنا نفعه خالي ذي بن مسعود بن هاشان، وعفاكم وعفا من يسمع. ما يقول مرحبا بكم، حياكم الله، من اين سرتوا لين جيتوا، مرحبا ومسهلا، حياكم قلطوا. الله يبقيكم. احلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بسعد موالا، ولا والطيب والترحيب باستقبالا، والطيب والترحيب باستقبالا، ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، ويعمنا لنا الفرح بظلالا، ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، ويعمنا لنا الفرح. Yeah!
اربوا الرجال اربوا. سلام عليكم. سلام. سلام. اجرني يا رجال. حياكم الله. والسلامة. الله يسلمكم. مش حالكم جميع؟ طال حالك. صلوا على النبي. صلي عليه وسلم. الله يغفر لي على اخوياي. قدموني ولا هم طيبي غير من طيبهم. المعنى الثاني جاتنا دعوة زواجك يا أبو مسعود. جعلها على القوة. ونقول لك كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. جوك أخوياك اللي تشوف مشاركين ومباركين ونفاعين والنفاع رب العالمين. معهم لك عطاء 37,200 اللي حاضر تشوفه والغايم معتذر في ظرف عمل. أنهي كثير فتستاهلها وأنهي قليل فتسمنها وقفتنا. وسلامتك وسلامة السامعين. مرحبا بكم. مرحبا ومسهلا. عد ما مشيتوا لين اللي فيتوا ومرحبا. حياكم الله. والله لا يهينكم ويبيض وجيهكم. مرحبا ومسهلا. حياكم الله. تفضلوا. أحلى الليالي بلانا تجمعنا والطير غنى بسعد موالا ولن وسهلا بالذي شرفنا وطيبي وترحيبي باستقبالا وطيبي وترحيبي باستقبالا. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا ويعمنا لنا الفرح. شاعر عبد الله القدامي العتيبي وولده. السلام عليكم ورحمه الله. السلام. الله يمسيكم بالخير. جينا مشاركين مباركين. والله يوفقنا وياكم. اخوكم عبد الله القثامي. ونعم. مرحبا. الله يحييكم. مرحبا ومسهلا. حياكم الله. تفضلوا قلطوا المجلس. ارحبوا يا رجال ارحبوا. مرحبا ومسهلا. احلى الليالي بلانا تجمعنا والطير غنى بسعد موالا ولن وسهلا بالذي شرفنا وطيبي وترحيبي باستقبالا وطيبي وترحيبي باستقبالا. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا ويعمنا لنا الفرح بظلالة. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا ويعمنا لنا الفرح. سلام الله على ربعنا رأس الرجال سلمهم. سلام عليكم. مساكم الله بالخير. خير يا مرحبا. حياك الله. حياكم يا رجال. الله يعافيكم. عساكم طيبين. طيبين يا طيب. على البركة ما مشيتوا فيه. الله يبارك في أيامك. صلوا على النبي. صلي عليه وسلم. وصل داعيكم يا المسعود. مرحبا ومسهلا. دعوت من أبو وزن في زواج ولدكم. أول ما هنا فنقول الله يبارك له ويجعله زواج مبارك ويجعل كل منهم عون للآخر على طاعة الله. آمين.
الحقيقة ما وسعنا العذر من دعوتكم وبني عمكم آل عليان ونعم وآل شبوة ونعم ومعنا أعيان من بني عمكم آل الجمل والجحادر ونعم أمكم ابن غربة المشاعلة وابن بلع آل مريتع وابن جميح آل سويدان ونعم أمكم كلهم. والحقيقة معنا ضيفان علينا وعليكم، معنا الشاعر محمد بن عباد السلولي ونعم ومعنا ظافر النهاري ونعم ومعنا علي بن حلاص آل سليمان ونعم ومعنا البرغش ونعم وكل المطاليق ذا اللي تشوفون وجيهم جايين محبة وتقدير. مرحبا وانتو يا أهل الشرفة الأد بن مسعود إنه ماس ورفعت راسي من يوم خلقة الدنيا، ولو انكم مستلحقين في شيء من أمور الدنيا جاكم الحال والمال، فأنا الحقيقة خدمت لهم وتواضع منهم، لا لجناب اللي معنا ولا بني عمي اللي في مقدمتهم الشيخ حمود بن خريع والشيخ ذيبة بن دهنين إخواني الكبار، والله أخذت الإذن منهم أني أخدمهم في الكلام. مشاركينكم في حفلكم 10,000 من الجميع، وإن هي قليلة في سمنها مزارق الطيب والعلوم الغانمة اللي أنتم من أهلها وسلامة الجميع. مرحبا ومسهلا أمكم مما مشاكم لهم ألفاكم، أنتوا كلكم أخوياك، أنتوا أخوياكم، مرحبا ومسهلا، والله لا يهينكم ويبيض وجيهكم، مرحبا حياكم الله، تفضلوا. الله يبزيكم. قلطوا. أحلى الليالي بلانا تجمعنا والطير غنى بسعد موالا ولا وسهلا بالذي شرفنا والطيب والترحيب باستقبالا والطيب والترحيب باستقبالا ويلا عسى في حفلنا تسعدنا ويعمنا لنا الفرح بظلالة ويلا عسى في حفلنا تسعدنا ويعمنا لنا الفرح. محمد بن فراج الأكلبي وغافر مبارك العاطي وخياه أحلى الليالي بلانا تجمعنا والطير غنى بسعد يا مرحبا يا للحمية والطاير بك الحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحباً في مرحباً يا أهل الوفاء، بالطيب لأهل الطيب يفتح بابها، ويا مرحباً باللي حضر واللي لفى، والطيب قدر دقونها وشنابها. أرحبوا ثم أرحبوا، والله يحييكم أيها الحفل الكريم، أيها الحضور، طبتم وطاب مساكم، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا، فبارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير. بسم الله، نفتتح حفلنا بخير ما يسمع وما يقرأ، آيات من الذكر الحكيم يتلوها الشاب معاذ نبيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم. وبعد السكينة والطمأنينة تأتي كلمة صاحب الحفل مسعود بن عبيد أبو وزن، ينثر ما يجود من عبارات لحضوركم الكريم. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. الله يحييكم، يا مرحبا ترحيبة المطر، يا مرحبا ترحيبة تشرح البال، معطرة عود ومسكن وندي. الله يحييكم، لا نحصي ثناء على الله اللي جمعنا في هذا الحفل الكريم، وهذا من فضل الله علينا جل جلاله. والله يحييكم تحية السيل في السنة عيدين وذا الليل الثالث، يا مرحبا ترحيبة المطر، الله يحييكم ويا مرحبا. هذه موقف يشرفنا حضوركم الجميع، الله يحييكم ويا مرحبا ويا سهلا، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. لو نثني الترحيب ما والله كفى، للي على الوقفة أنا حسب حسابها، الراية البيضاء جهر ما هي خفا، واللي ندانا من بعيد جابها. للشعر في حفلنا هذا وجود وحضور، فهو لغة تبليغ وسلاح آبائنا وأجدادنا. والآن مع الشاعر محمد بن عبيد أبو وزن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا باللي تعنى وجانا،
إعداد ما زار الحرم من ملبين، حنا دعيناهم وهم قدرونا، رعى الحفل وافي ومن جوه وافين، من كل فج جاونا من غلانا، ما في الصدر يكفي ليجاه خالين، يا مرحبا مليون باللي لفانا، ترحيب الوافي القوم وفيين، وحنا لنا من ماضي الوقت شانا، ولا خير في هرج بلي يا ابراهيم، وحنا لنا في ماضي الوقت شانا، ولا خير في هرج بلي يا ابراهيم، واللي يبي برهان لا من هجانا، نعطيه تاريخ القروم السلاطين، خيالة الشرف هاي لا معتزانا، نارد حياض الموت ورد المحيمين، ولا عليكم زود ولا على القبائل زود هرج بيانا، كلهم تاريخه يسجل دياوين، والله يعز اللي بحكمه علينا، قوم شبات النصر والشرع والدين، حنا تحت حكمه نجدد ولانا، شيباننا مسوحين على العهد الحين، ختمانها وإعداد وابن الغشانة على النبي صلوا أمام المصلين وسلامتكم. صح لسانك والله لا يهينك. والآن مع الشاعر حزام بن ثابت المسعود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله يا عالم خفى كل مستور، يا ذا الجلال اللي عروشه رفيعة، يا مولج الليل الدجا فأبيض النور، أسألك عفوك والخطايا فضيعة، اتغرنا الأيام والعمر محصور، أما رحنا الصبح ولا تبيعه من بعدها والبال طرب ومسرور، يا مرحبا عد نجوم الرفيعة، ترحيب تنشمل بها ضيوف وحضور، في حفل ربع دايما في الطليعة، ربعي بني عمي هل الفعل والشور، اللي لهم فعل المراجل طبيعة، حنا المسعود لنا في الزمن دور، هداتنا تشبع سباع مجيعة، يوم الجهل من أكثر الناس مقهور، وصلاتنا يوم الملاقى شنيعة، وليعتزينا في لقى كل طابور، خيالة الشرف أزحول شجيعة، نتل الشيوخ مزبنة كل مضرور، روس العبود الحصون المنيعة، واليوم صار الجهل بالعدل مغمور، في ظل حكام العدل والشريعة، الشعب واحد ما هنا فرق مذكور، إخوان دين ودار ما به نزيعة، واختامها صلوا عدد ما بدا النور، على نبي فاز من هو شفيعة. سلامتكم. صح لسانك والله لا يهينك. وأما الآن فننتقل إلى الأخ حزام بن ثابت المسعود وضيوفه الكرام ليعطروا حفلنا هذا ويؤنسوا حضورنا الكريم، فتفضلوا مشكورين. شعراء الأمسية فليتفضلوا. الشاعر محمد بن عباد السلولي. الشاعر سعد بن منصور بن برغش آل داود. الشاعر محمد بن سالم بن جلبان. المنشدين المنشد محمد بن فراج الأكلبي. المنشد صوت قحطان ظافر العاطفي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، حفلنا الكريم لكل فن دولة ورجال، وللحروف سلاطين، وللكلمات ملوك، والشعر فن وامتياز، وله أسماء تزخرفها سحب القوافي والجمال، فرحبوا معي بنجوم من ألمع نجوم الشعر والشيلات،
رحبوا معي بالشاعر محمد بن عباد السلولي. والشاعر سعد بن منصور بن برغش آل داود. والشاعر محمد بن سالم بن جلبان. ومن أصحاب الشيلات والحناجر الذهبية المنشد محمد بن فراج الأكلبي، والمنشد صوت قحطان ظافر بن مبارك العاطفي. بسم الله نبدأ أمسيتنا لهذه الليلة مع الشاعر سعد بن منصور بن برغش آل داود، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميع، وكل عام وأنتم بخير. الساعة الطيبة اللي جمعتنا بدل الوجيه الطيبة، والله يبارك للعريس ويرزقه الذرية الصالحة ويصلح شباب المسلمين جميع. هذه قصيدة في هذه المناسبة للمسعود، يستاهلون أكثر مما قلنا في القصيد. أعياد وافراح وتلاقي واجتماع فيه خير، الحمد لله جل شانه والثناء له والشكر. سلام ومن العايدين وكل عام أنتم بخير، سلام ومن العايدين وكل عام أنتم بخير. باقات عيدية ونهديها لكم يا من حضر، في حفل ابن وزن المسمى راعي الحفل الشهير، اللي حضرنا كلنا لرضاه وجلال وقدر. من عزوة تاريخهم ما يجهل حتى الصغير، مجد عظيم ثبت وساسه على عز وفخر. ألاد بن مسعود، ألاد بن مسعود عزوتهم لجال يوم السبير، خيلت الشرفه على الرده مقابس الظفر. ألاد بن مسعود، ألاد بن مسعود عزوتهم لجال يوم السبير، خيلت الشرفة على الردة مقابس الظفر. لما اعتلوا قب المهار وسلوا السيف الشطير، ضرباتهم في الراس ولا في تلابيب النحر. خيالهم ما هو بيسند لو يصير اللي يصير، أبطال ما فيهم جبان ورؤوسهم فيها سطر. رمز الشجاعة والكرم ومجورين المستجير، فزعاتهم تشفي غليل الكبد وتسر النظر. عز الخوي والضيف والعاني مدله القصير، أهل السلوم اللي ما يجهلها على البيدة بشر. لو كان ديوان الفرزدق عندنا وابن جرير، ما يحصي أفعال الرجال اللي مواقفهم تسر. غير الحقيقة طيبهم ثابت ولا فيه تغيير، من وقتنا الفايت إلى هذا الزمان المحتضر. واليوم في وقت الرخاء كل على كيف يسير، يجب علينا حفظ الأمن وطاعته ولا تلمر. من لا يوالي للوطن يا أهل الوطن ما فيه خير، حب الملك والدين وحدود الوطن خط حمر. وسلامتكم. صح لسانك وبيض الله وجهك. صح أبدانكم. الآن مع قصيدة وللشاعر محمد بن سالم بن جلبان، تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إعداد السحاب اللي عقابه برد ورعود، وعدد ما يهل الوبل من غر الأمزاني، وعدد من يحج البيت في طاعة المعبود. سلامي على الحضار تسليم صفطاني، سلام النسوقه كأنها المستكة والعود، يعم الحضور وياخذ الحفل من داني. وسلامي على خيالة الشرفة بن مسعود، هل الموقف اللي في نهر الجهل باني. وسلامي على خيالة الشرفة بن مسعود، هل الموقف اللي في نهر الجهل باني. ازحول اللي منه غيم الجو بالبارود، على المسرجات يجي لهم طيش وجناني. ازحول اللي منه غيم الجو بالبارود، على المسرجات يجي لهم طيش وجناني.
مداغيش ربع فعلهم للعرب ماكود ومواريدهم يشبع بهذيب سرحاني هم اللي يقودون السرايا وابن عبود رعى البيرق اللي يوم زغات الاذهاني يقود السرايا في نحور السرايا قود بخشمي انا ولا شب السيف شاماني يقود السرايا في نحور السرايا قود بخشمي انا ولا شب السيف شاماني والله ما جهل والله ما حد يجهل هل الشرف بن مسعود تواريخهم لو قلتها يعجز لساني اقوله وانا اللي لابتين اخوت المظهود هل الجدع بن صالح طويلين ليماني عليكم زود اقوله وانا اللي لابتين اخوت المظهود هل الجدع بن صالح طويلين ليماني لنا ماضي وحاضر وفينا الكرم موجود ومواقف ربوعي دايما تطلق لساني وعوم عليكم زود وعود المدح والمدح للطيبين يعود ويليق المدح والطيب في كل قحطاني وكل القبائل والله ما عليهم زود كل في حقها والعرب تكرم العاني وعسى الله يعز الدين والحاكم ابن سعود تحت حكمه اللي كلنا ربع واخواني سلام تجمع صح لسانك وبيض الله وجهك الآن شيلة ترحيبية جماعية مع كل من المنشد محمد بن فراج الأكلوبي وصوت قحطان المنشد ظافر العاطفي من كلمات الشاعر محيي بن ناصر أبو وزن السلام عليكم ورحمة الله مساكم الله بالخير جميعا وكل عام وأنتم بخير إن شاء الله السلام عليكم مساكم الله بالخير والعايدين جميع ونقول لأبو مسعود كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بارك الله لهما وبارك عليهم وجمع بينهما في خير يا مرحبا ترحيبتين كلها كيف الشيوخ اللي عليها المناوي وعددها مال المزون المرادف تفوح بطيب عود هندي وجاوي بجميع من هو شرف الحفل ناضف وانسب واصحاب رفيق غلاوي قلته وربعي تروي الرمح والسيف خيرت الشرف كبار الهقاوي قلته وربعي تروي الحد والسيف خيرت الشرف كبار العزاوي يا مرحبا ترحيبتن كلها كيف الشيوخ اللي عليها المناوي وعدد همال المزون المرادف تفوح بطيب عود هندي وجاوي جميع من هو شرف الحفل ناضف وانسب واصحاب رفيد زنغلاوي قلته وربعي تروي الرمح والسيف خيالات الشرف كبار الهقاوي خيالات الشرف كبار الهقاوي يا مرحبا ترحيبتين كلها كيف الشيوخ اللي عليها المناوي وعددهم مال المزون المرادف تفوح بطيب عود هندي وجاوي جميع من هو شرف الحفل ناضف وانسب واصحاب رفيق غلاوي يا مرحبا ترحيبتن كلها كيف الشيوخ اللي عليها المناوي واعداد همال المزون المرادف تفوح بطيب عود هندي وجاوي جميع من هو شرف الحفل ناضف وانسب واصحاب رفيق غلاوي
قلته وربعي تروي يا الرمح والسيف خيالات الشرف كبار الهقاوي. سلامتكم. شكرا لكم. أما الآن نعود للشاعر محمد بن عباد السلولي فليتفضل. أو نعم والله في هالشرفة وما يسمع. وأنا وش لو قلت وش أقول؟ وش أقول في قحطان ساس العرب قحطان. جميع المكارم في سجلات قحطان. وش أقول في قحطان ساس العرب قحطان. وجميع المكارم في سجلات قحطاني. شجاعة كرم خوة أمروة أطوال أيمان سلاطي وركب على الخيل فرسان. في قصيدة عن الماضي وذكريات الماضي أقول يا مل القلب شكله عات من همه ومخالطه مع كثير الهم هو جاس لدك به طاري الهجوس واختم غيب عن الناس لو انه مع الناس يأدوى على يمته والناس في يمه واخذ مع الهم والهجوس مرواس لو وجه الهرج يمه ملتفت يمه ولا يشد انتباهه قرع على جراسي لو انها فوق راسه تلعب الدمه تنه بجو خلا ما حولها وناسي وخير ما هيضه واللي حرق دمه شوف المعاهد شوف المعاهد عقب لو ناس دراسي شهب المعاهيد حالي شوفها سمى هني خبل بدون شعور وإحساس هني خبل بدون شعور وإحساسي غير الطرب والكلى والنوم ما همه دبش مع الناس لذاكرة ولا ناسي وانا لي شفتها يا رحمة لما تن الضماير اتعرض حد الامواسي يوم اتذكر زمان فات له زمه وقت انتقافه سروره ما لها جناسي ودار عربها زمان فات ملتمه على النقام يجتمعها ما بها جناس ودار عربها زمان فات ملتمه على النقام مجتمعها ما بها جناسي من بينها ما تمشى ناقل النمه ولا لردي بينها مسعى ومجلاسي لصك نجري مشبب سايفه ويمه لوح الحسه مع الهجعات هدراسي تليم وعند عود عاص بلعمه الهيل والبن في بيته بلكياسي اما لقى قيم تجابه على الذمه لراح للسوق ما عود بالفلاسي سن التجاجير واهل السوق في كمه من كبر قدره وجاهه طيب الساسي قد جربه وعملته ما هي على الغمه ما هو بتوه يجي للسوق عساس ياما ولد فاطر حنت عليهم عشابه الناس ولا رياق يباسي نثلت منارة دلاله سنها الحمه يما كلت من حطب نقال تلفاسي لزل من ليل ثلثه زادها خمه وقام يتشعمل سناها مثل الاكباس يسولف وعد الصحيح اللي على اليمه ما هي علوم تلفق مالها راس سولف وعد الصحيح اللي على اليمة ما هي علوم تلفق مالها راسي سن العسل لها رجل ساب من فمه لشاف ربعه على المعناس جلاسي قام يتضاحك حجاجه حي ذا اللمة يطرب ويدرى مشاعر كل حساسي طرايفه تسري المغموم عن غمه ما تنها لا من اللولو ولا الماسي ورايه سديد ونظر عينه على القمة لشعبت رايها الغمان وانحاسي لغارة الصايبة في غبة الجمة ومن دونها الجم عدى كل غطاس يالج عليها ولوج الخيط في سمه تسنه عليها يضيح له أم قباسي تسنك تسمع الراي دريد بن صمة في حكمة ابن سنان وفي ذك الياسي قفة وقفة زمانه مع بني عمه اللي سواته على عز ونوماسي واليوم يم خارج اللي عاف ما شمه من وقتنا اللي
غياره ما لها قياسي في كل يوم من يجينا الوقت بنطمه شفنا وعفنا غرايب وقتنا القاسي سيل الحضارات مصدر لذته طمه بدل سروره ولذاته بلا تعاسي والخير واجد لكن الناس مهتمه بقلوبها الهمه يبني مثل الاطعاسي بعض المخاليك لولا العزم والهمه يمكن يصيبه من التفكير وسواسي وسلامتك. صح لسانك بيض الله وجهك. الان مع شيله مع المنشد محمد بن فراج الاكلبي. ما يقرب دينة العجل الشفاوي لن جلا منها العمس والليل دوا ما يقرب دينة العجل الشفاوي لن جلا منها العمس والليل دوا كود قطمان تنها قلت حساوي قلت حشاياها كثر وشوى فالدجانج من على الشيطان هاوي فالضحى طف حربا بين انتزوى يا صلى اللي صاير عقب السناوي حط له وصف الحشا ميراث ضوى لبت من فوقها الخمر ثعاوي تنها مفتق صاحة وسط نوى راح يطلعني على بعض الدعاوي وانقطع عني ولا ادري وش سوى صاحب في هرجة سبع لداوي وفطمتني من بنات آدم وحواء صاحب في هرجة سبع لداوي وفطمتني من بنات آدم وحواء وفطمتني من بنات آدم وحواء. السلام عليكم. شكرا للمنشد محمد بن فراج الأكلبي. الآن مع الشاعر سعد بن منصور بن برغش آل داود فليتفضل. أستاذن هالحفل وأستاذنكم يا حضور في قصيدة قلتها في الشيخ حمود بن أخريع. ورحبوا معي بالشيخ موجود معنا في هذا الحفل حمود والحاضرين. جاه وعكة صحية وهنيته بالسلام وارسلت له ابيات. راكب اللي من بلاده دوب وقف في اخوانه فارق بمواصفاته في وصوفه وش اخلي وش اوصف مصنعه كمل جميع مميزاته لا مشك انه من القاع يتكفف والفخامة في جميع محركاته من دفع فيها الدراهم ما تحسف مركب اللي حقق الله امنياته الغني يشريه لا شفاه موقف يندهش من صنعته ويقول هاته والفقير من الفقر قام يتلهف من غلا سعره يعضضه في شفاته ما قدر فيه بدوي ولا موظف كم وسع له الله في غناته من يعرفه ياخذه لو يتسلف قيمته ما قللت نسبته واته نصها اللي للمواقف يتشرف دون ضيفه ما قصر عن واجباته نصها ابن خريع شيخ ما يعرف طال عمره حمود واسترت حياته نادر عدى على القمة وشرف المراجل تعب فيها لين جاته سعد من حظه على الدنيا تصلف مدته تغني من رد الله غناته فالمراجل ما حد مثله يوصف كون من بالمرجله سوى سواته ينطح القاله ولا كبر التصرف دون حصن المرجله فيه استماته فالمواقف لا حضر جف ولا الصف وان تغيب ما تغيب عن وصاته فعله الطيب وموقفه المشرف فالمدايح حرك الهاجس وجاته ثم هنه بالسلامة يا المكلف جعل مصابه رصيدا في حسناته سلامتكم جميع. صح لسانك بيض الله وجهك. الآن شيلة مع المنشد صوت قحطان ظافر مبارك العاطفي. هذه هي القصيدة للشاعر محمد بن سالم بن جلبان. يا جعل مزن حدار واخي البراقه
قد ما رعود عقابه فيه براقي يمطر على ديرة اللي شوفه شفاقه قربه وشوفه تشاء فقته تشفاقي أنا هويت السفر والروح مشتاقه المواجه اللي عليه القلب مشتاقي حياتي مواجهه والموت بفراقه ومشاهده يشرح الخاطر لي ضاقي ارتاح يوم اخذ علومه على فاقه واقطف ثمر ما استوالي واترك الباقي لا شفتها اقول يا سبحان خلاقه من الزين ما عاد خلى للعرب باقي للزين ما عاد خلى للعرب باقي سلامتكم. الآن مع قصيدة للشاعر محمد بن سالم بن جلبان فليتفضل. يقول يا تثليث ردد صوت قحطان لغنى مجيه علشانك وجينا علشانك لا لحشمت اللي حنا منهم وهم منا ما والله تسند صنعة الغرب وديانك لا لحشمت اللي حنا منهم وهم منا ما والله تسند صنعة الغرب وديانك بعد ما دعانا داعي فيك صمنا نجي حفلت اللي سيسة وكل سيسانك لو نحن زمان قد مضى ما تعاونا ما صاروا عيال مضيم رمزك وسكانك لكن لا حصل طريق ما عاد هونا تواريخنا تكتب على كل جدرانك سلامتكم. صح لسانك بيض الله وجهك. الآن شيلة جماعية مع المنشد محمد بن فراج الأكلبي وصوت قحطان المنشد ظافر مبارك العاطفي. هذه القصيدة للشاعر عيدان ابن راجس الدوسري. حنيني حنين اللي من امي الوهد سرى تعرض خطوط باني فوق الذري وقف ما يجر الويل قدما ولا ورا عليها جيم ضرا يقول اجبره والعايد يطلع اجباري غدا له ونين ودارك للسوم وانفرا وراح اجبع الغليون مع شقته ساري هلا حي حلا للقوم من اللي علي جرى وقدني على لوعات جرحي الهوى ضري علقني صواب الله ذبحني ولا برا من الجاد اللي صار عوقي قامين ورا الذرى يبي ما يجي للشك عندي العرب طريق ترى الراي يا عين اشقر الريش ما ترى مع زين سلمك واثق فيك بالبريق طرت
قتال ولا يفدى من احد بهم درى ولا يطلع فلا مر عمي ولا قري حيل من درابه من درى رواد والبرى ازحول انحزبتهم بلاجئك وسواري غدا وابعد وبعد الثريا من الثرى عفت الأرض عنهم لا عيون ولا ثري يتصبر ولا حلي من أم والوهاب سرى تبنى لشارة والخسارة على الشاري تبنى لشارة والخسارة على الشاري سلامتكم. لا أنتم بيض الله وجيهكم. الآن نعود للشاعر محمد بن عباد السلولي فليتفضل. أنا يوم أجنب بعض الأيام ولا أغيب أنا يوم أجنب بعض الأيام ولا أغيب عن أهل البلد وصد في نازح الصحراء أحاول على التجنيب ما دام لي تجنيب عن المجتمع ومقابلة نار النكرة وبزلتي تبقى عن المجتمع في الجيب ولا أزرع على بعض الرفاقة ولا يزرع اطعون العدا تبرى وطعن القريب صعيب تشال الجروح وجرح الأقراب ما يبرى اطعون العدا تبرى وطعن القريب صعيب تشال الجروح وجرح الأقراب ما يبرى اصدور الرجال كنوز واللي وراها غيب وعن غيب محكمة الصناديق ما يدرى لكن الشدايد يظهر ان الردى والطيب وعشاقها لهب نسناسها تذرى اصدور الرجال كنوز واللي وراها غيب وعن غيب محكمه الصناديق ما يدرى لكن الشدايد يظهر ان الردى والطيب وعشاقها لهب نسناسها تذرى مصيبه اليسار الخطا في الحياه مصيب وحول عزيز النفس مع جنبها يبرى هذه الحاجه اللي مثل ما قيل تفر الجيب عزله العزيز انها صم الحجر تفر لجث ثعلب بالمكار يبغى مقام الذيب وقلت زماجير الاسد بس تنتقرا وانا في حياتي ما اتخذت الردي صحيب ولا خاوي الا كل من خوته تشرى شر ما يسمع وانا في حياتي ما اتخذت الردي صحيب ولا خاوي إلا كل من خوته تشرى رفيز اللي ضاقت ووصلت أزرار الجيب تسابق على الفزعات يمناه واليسرى ولا شفت خبل حادر له مفيض شعي على سمعته من هرجة الناس ما يدرى تركته يروح ولا معي شك ولا ريب محبة قلوب الخلق ما هي بالجبرة وناس تقلبها شياطينها تقليب إلى الله من نياتها الخاربة نبرة سلامة صح لسانك وبيض الله وجهك. الآن شيلة مع المنشد صوت قحطان ظافر مبارك العاطفي تفضل. هذه القصيدة للشاعر مبارك بن محمد الحواصلة رحمه الله. على طاري الفرقة تسابق دموع العين على طاري الفرقة تسابق دموع العين وقلبي على مثل الكلالي بمجذوبي
ويا رجلي لا تسعيني ورجلي تنكسرين. يجي فيتي من دق شنو وظيفي ضروبي، وانا نهات من ذب الشنو تيروي تعيين، وانا عارف قادهو على الرجل مكتوبي. اليا رحت زعلان عليها ذني تبحي على ما يقولون العرب جعله دوبي. سلامتكم. صح لسانك والله لا يهينك. الآن مع الشاعر سعد بن منصور بن برغش آل داود، فليتفضل. يلي تميلك منهج انت استديمه ينفعك في الدنيا وينفعك بعدين، الدين راس المرجله والغنيمه واللي بغيت الخير رافقها للدين. يلي تميلك منهج انت استديمه ينفعك في الدنيا وينفعك بعدين، الدين راس المرجله والغنيمه واللي بغيت الخير رافقها للدين. اهل النوايا والعقول السليمه اللي على نهج الهدى مستقيمين، اللي مجالسهم انضاف كريمه ما تحتضن كون الرجال الكريمين، اجهودهم في الدين دايم هميمه وكلامهم في الخير وصلاح ذا البين. عساك تلقى من سعادهم قسيمه واكيد تكتم من اعداد السعيدين، وابعد عن اهل الشر واهل النميمه اللي يشبون الفتن بين الاخوين، ما في مجالسهم يكون الشتيمة فإعراض خلق الله تسن السكاكين. من سار معهم يشترك في الجريمة وخسران من يمشي مع درب غاوين، وانضاق بالك في الفيافي عديمة لا ضاق من منهج هل المجلس الشين، جلستك في جو إذعذع نسيمها خير لك منهم لو انهم قريبين. سلامتك. صح لسانك وبيض الله وجهك. الآن مع شيلة مع المنشد محمد بن فراج الأكلبي. يا وجد حالي من ثلاث ليال ضاقت بيا الأوطان وين أروح، الدرب موحش والحمول ثقال والناس يا مذموم يا ممدوح، قدامي جبال وراي جبال وعن الخطايا ماني مسموح، أبسبح من الجال لين الجال لو كان ما عندي سفينة نوح، يطفو طموحي في بحر الأمال مثل ما يطفو في المياه اللوح، كل فداء اللي على ما قال ضحت لي بقلبه حياه وروح، لها بصدري منزل ومدهال ما هو كتاب إلا البشر مفتوح، يا طيبها من شربة الفنجال لين كرمك الله مسموح، في وجهي وفي وجه عم خال هل بياض الناصع المملوح، ودعتها يوم الدبش رحال ضمتها وثر البروق تلوح،
وحسيت في دمع الوفا اللسان سنه على نار الوداع يفوح لو يستر الله لابسات الشال ما يستر الله واحد مفضوح وانا هنا في نظرة العذال مثل الدراهم في يد المشفوح من بعدها تسني عقيم اطفال مالي ما عاد ارب المزوح مزوح اشرح على من قال كيف الحال والحال واضح بين ومشروح اشرح على من قال كيف الحال والحال واضح بين ومشروح والحال واضح بين ومشروح سلامتكم صح لسانك وبيض الله وجهك الان مع الشاعر محمد بن سالم بن جلبان فليتفضل فيه قصيدة عليها طلب والقصيدة للشاعر المرحوم شبيبة بن جلبان العليان الحطاني وهو من شعراء الملك عبد العزيز رحمه الله وعندما كان الملك يستقبل قبائل المملكة العربية السعودية ويعرضون قدامها القبائل تقدم شبيب عرضة قحطان وعادها الملك رحمه الله 3 مرات تداولناها من الآباء والأجداد والحقيقة أنا أستاذنا إخواني المنشدين أنا ماني منشد ولكن أني بشيلها بطرقها الأول ابن جلبان أنت هياض وصار على عبيزان هضم به يوم الأخوان يطرون المروح من قعد ذل من الموت يا الله المستعان كم عقيد قبلنا قد خذ حقه وروح خلى ابو تركي فيض علينا القبخان مثل حر فيه دده وحنا له جناح يوم ابو تركي نفض دولته جعله معان شوق عينه يوم بيرق ردي الدين طح لاجتمع جمع الجحدر وطاب ورقح طن سعد من هم محزمه يوم يرفع بالصياح كان زعاجي للسرايا مع الارض الطمن مثل سيل مع مضي ضرب خد فياح يا هل البيجيك يا اللي ما حزمكم ارزان لو يطول الحرب فالحرب تالي تصلح لو يطول الحرب فالحرب تالي تصلح سلامتكم صح لسانك وبيض الله وجهك الآن مع قصيدة مع الشاعر محمد بن عباد السلولي وهي قصيدة مطلوبة من الجمهور أنا وين بلقى اللي بحطها على يمناي تفضل أبو عباد هذه قصيدة قديمة وهي غزلية والغزلة ما أدري عاد مطلوب ولا خلي القديم على ما هو عليه والقصيدة قديمة لكن الله أعلم اللي طالبها أن قلبه خضر ما فيه كلام أي يقول أنا وين بالقلي بحطه على يمناي خوي تشوقها المطاريش والخوة لهذا المجال وزعزع وللسفر طراي يسوقه على مشي الخلا شوق وجروة نزيه المسار اللي على رغبتي ومناي إزمام المراجل قابضه طبع وربوه اللي قلت له يا طيب الفال ويش الراي مع القار
ولا ما خلا خالي نجوه، ترى ما معك معواد دون الأسبوع الجاي تجهز شغلك قبل وقت السفر سوه، ترى ما معك معواد دون الأسبوع الجاي تجهز وشغلك قبل وقت السفر سوه. يقول المشاغل علتي والمسير دواي، ودور على خوة هل العرفة ونوه، هذا اللي اليمن حصل طاب لي مسرى يعرف الدروب ولي بها عهد وضروه، ولا قلت يعرف الدروب ولي بها عهد وضروه، لنا حرت مبدا الجدي وسهيل من وراي ظلام الدجال معرب الخالة ما توه بنصى وليف حدني لين جبتك صاي تربع على عرش الضمير وشعم ضوه، وليف النواني بالقطيعة وقصر شاي عزم بالمفارق واختلف نوي ونوه، أبنصى وليف حدني لين جبتك صاي تربع على عرش الضمير وشعم ضوه، وليف النواني بالقطيعة وقصر الشاي عزم بالمفارق واختلف نوي ونوه، أدوج بعد فرقاه وامشي بلي راي ووجف على المدهال ودوج وبوه، روى خياله كل ما جيت مبداي ولا حولت ما لقى له خياله ولا هو، أدوج بعد فرقاه وامشي بلي راي ووجف على المدهال ودوج وبوه، روى خياله كل ما جيت مبداي ولا حولت ما لقى له خياله ولا هو، وعودت صفك كف يمناي في يسراي ولا عادري حيل ولا عادري قوه، وساد القلق وضعي وعم الظلام اجواي، وجالس سهر في خاطري ود وعنوه، فعسى البارد اللي في غزير المطر سراي يحول على دره راح اصوبها نوه، ولي في ملك حسي وقلبي كل اعضاي وفي القلب عن غيره من العالم اسلوه، اشوف العرب في الزين والطبع منه وجاي، وفي الزين هو طبعه على غيره اعلوه، وراعي مظليل الياس الهمت بغضاي اصد بنظر عيني سحم منه ومروه، لما انه نظرني نظره الواث قرم ماي لزمغه، ولو هرجتي ما بها قوه، لما انه نظرني نظره الواث قرم ماي لزمغه، ولو هرجتي ما بها قوه، اعزي ضميري غير ما فاد فيه اعزائي، وجامل عنظر الشماويت الشماميت وموه، جامل على الانظار واصبر على بلواي، مقاريد خلق الله على الطيب تفوه، قدام العرب تسنهم نقص العرب وعداي، وتسن الغلا والشوق في القلب من جوه، سق الله زماني يوم خلي على مشهاي، زمان انتقافة صافي جوي وجوه، ليالي الغلا والجان بالدمث واللباي على اول مبادئ حبنا توي وتوه، وذا الحين يا مشكاه لله ويا مشكاي يا صعب المواجهه والرجاء فيه يشوه. سلامتك صح لسانك وبيض الله وجهك. الان شيله جماعيه مع المنشد محمد بن فراج الاكلبي والمنشد ظافر بن مبارك العاطفي صوت قحطان. يا وجودي وجد ما لا اتفرق الضحى، لا تذكر دمعت الحزن في عين الخجول، ما فلج قلبي يكود المحبة والساحة، والقلوب اللي تكلم وتخفي ما تقول، يا لطيف الروح حبك بقلبي ممحا، لو يزولن الجبال الرواسي ما يزول، لا بغيت سج قلبي بطريق انتحى، وكل ما جينا بننهي قضيتنا تطول، أدرك الموضوع حد الشعر فوق اللحى، لا يجي حمل ينوخ ثقيلات الحمول، من دخل غيب وبت أحلام حبك ما صحى،
كثر خيري كانني منك ما رحت مهابول. يا وجودي وجد من لا عتف أرقى الضحى، لا تذكر دمعت الحزن في عين الخجول. ما فلج قلبي يكود المحبة والساحة، والقلوب اللي تكلم وتخفي ما تقول. يا لطيف الروح حبك بقلبي ممحا، لو يزول أن الجبال ما يزول. هلا بغيت أسج قلبي بطاريك انتحى، وكل ما جينا بننهي قضيتنا تطول. أدرك الموضوع حد الشعر فوق اللحى، لا يجي حمل ينوخ ثقيلات الحمول. الحمول من دخل غيب وبت أحلامه حبك ما صاحا، كثر خيري كانني منك ما رحت مهابول. كثر خيري كانني منك ما رحت مهابول. سلامتك. الله لا يهينكم ويبيض وجيهكم. وفي ختام هذه الأمسية نشكر شعراء هذه الأمسية ومنشديها، ونتقدم بالشكر الجزيل لمن ساهم في نجاح هذا الحفل المبارك ولمن بذل الجهد على إتمامه. هذا والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا ترحيبي غالي بالبعيد وبالموالي، ليلة من أحلى الليالي ودامة تفرح الجميع، دامة تفرح الجميع، ليلة الليلة جميلة.